المهم رجعنا على البيت، على الفيلا، نمنا. برجع بنفيق على 4 الفجر. شي نقطة كتير مهمة. شو؟ في نقطة كتير مهمة. كلنا طلعنا من المستشفى خافف عنا لعية النفس وانه الشعور انه بدنا نستفرغ، بس الحرقة لعينة. الحرقة عن سارة كانت قوية. okay، المهم رجعنا فنمنا، بعدين فجأة بتفيق okay سارة بترجع بتقول غيب، برجع انا بقوم، بترجع بتجي الحرقة. الوضع ما كان تمام. المهم سارة هون تقيأت، عشان احكيها بطريقة احسن، تمام؟ تقيأت. تنين يتقيأ. Guys، في كل مكان، في كل بقعة. حكيت مع دكتورتي، قلت لها ليكي صار معي 1 2 3، رحت على المستشفى عطوني كذا كذا كذا، انا جايبه معي فرجيهم بس ادويتي، يعني انا حاسبه حساب انه حيصير معي شيء. Okay، هدول الادوية اللي فيها تاخذهم سارة. ايه، هدول الاشياء انا ممكن اخذهم لانه انا حامل، okay؟ فاي شيء للمعدة، تقيؤ كذا، كله موجود. فحكيت مع الدكتورة قالت لي خدي كذا وكذا وكذا، اخذتهم. بعدين قلت له غيث انا حاسه بدي استفرغ. قام سالت الدكتورة، قلت الدكتورة انا عادي استفرغ؟ انا عندي فوبيا استفراغ، okay؟ ما بحب استفرغ. وين تليفوني كمان؟ بس بدي اسمع ال voice بس هذا sorry sorry والله اعطيني. انا ما كملته. لان انا سمعت، عم بسمع، انا اللي عم بكتب كنت عنا، فسمعت ال voice. ثواني اشوف هذا، okay. لا، اللي فوق، اللي فوق. اللي فوقه؟ أعتقد، إيه. لا هذا، هذا لا، ايه هذا لا، ولا هذا اللي فوق كمان. ايوه هذا، هذا. انا واحد. ثواني، وينه؟ انا سالته هلا، اخذت الادوية، يجرب الصبر هون. هلا ممكن اذا استفرغتي ترتاحي شوي، شوفي حالك اذا انا اول ما قالت هلا ممكن اذا استفرغتي ترتاحي شو، هي لسه الدكتورة عم تقول شوي، بلاقي ساره صراح تنين وضرب بالارض وفجر الدنيا، الغرفة تفجرت. عن جد تفجرت. يعني نحن عنا الغرفة، بعدين closet room، بعدين حمام، okay؟ انا عامله ممر، ممر استفراغ من الغرفة لل closet للحمام، okay؟ ما عم لحق اوصل على الحمام والله. شو عم بستفرغ وعم بنك. بتجي الثاني غيث بدي على الحمام، على الحمام، ما بلحق افوت، ما بلحق. يا الله، كان موقف غريب جدا. بعدين ما بلاقي غير غيث شمر البنطلون، شمر البنطلون وبلش يشطف. مش يشطف، يشطف، يشطف. يشطف، sorry. يشطف. كثير بضحك لو فجأة قررت تروح تشطف. كثير بضحك. يا الله، عم يشطف بشو؟ مكنسة، ما كان في قشاطة. ما كان في أصلاً. قشاطة. يا حرام. وعم نحضر مباراة مصر، يا مصر بتعمليها ازاي وانا عم بشطف. لا لا، كان موقف يضحك جدا. يلا بس الحمد لله مرت على خير، وهذا الشيء متوقع يصير يعني مع اي حدا. فهلا تطلعوا تقولوا لي حامل وليش اكلنا اكل وما يعني اكلنا باستا. عادي يعني. فاعتقد انه باستا، الباستا تسممت يمكن من بالباستا. هذا المطعم ولا لا يعني وشفنا احسن مطعم باستا موجود ببالي. بصراحة ما كثير طيب. وما طلع طيب، هاي المشكلة كمان، يعني ما كمان طلع طيب، بس يعني حاولنا نشوف احسن مطعم في بالي بيعمل باستا، نحن بس عن جد شكلهم بنضل غاسلين بمطاعم. الباستا او عم يغلوها مع انه المي لما تنغلي المفروض انه بيروح منها البالي بلي، صح؟ بس ما راح. بس شكلهم غاليين بمي حنفية ولا شيء هيك، ف شلينا هوا يا حمد، بس الحمد لله مرقت على خير. هاي سارة قاعدة قدامكم، الوضع تمام. هاي وسام. وسام شكله مو تمام. انا عم بتحاسب، انا ما زلت بين امبارح واليوم. قد ايه من 10 الوضع؟ 6. 6؟ 6 سيء؟ 6 سيء. 6 سيء. على فكرة أنا كمان 6، لأنه أنا كمان ما قلت. انت كمان 6؟ حلو. يعني هي في هيك شعور إنه أنا مو مرتاحة، بطني مو تمام. حلو. معضلين. أي كمان زيادة بالموضوع، معضلين. فالمهم هاي كانت الاكشن اللي كان صاير معانا يعني. سارة كيفك؟ بس والله افضل. سارة كمان. سارة ما كان وسام فيها كمان نفس الشيء، بس خافت وقت شافتنا كلياتنا، قام عطوها إبرة بالمستشفى انه واقي معده او شيء. فهلا وقت فاق وسام حكى لنا انه ساره كمان شكلها ما تمام كثير تمام. طالع اسحب مصاري، وكمان يعني اشتري لي كم شغله هيك، حاسس حالي جوعان. انا وضعي غير وضعهم شوي، فهمتوا؟ بس يا جماعة المباريات نار. مصر، شو هالابداع، شو هالابداع، شو هالمباراه امبارح وانا عم بشطف عم بحضر نار. يعني جد يا مصر بتعمليها ازاي؟ ما شاء الله. يعني بين الارجنتين ومصر هلا المباراة الجاي، على فكرة انا لو طلعوا كل الفرق العربية بكون بشجع الارجنتين، بس هلا مصر والمغرب. شوفوا الماكينة ترمي فلوس. شوف شوف الفضامة. غريبة، اللي خد انقلع. استغفر الله العظيم. جيت اعمل شوية تشكيلة فواكه لسارة ونحن نغسلهم. يعني هجيب كم شغلة، لا مش لسارة بس، لسارة ولوسام ولسارة، لأنه ما جا بالهم ياكلوا. تشكيلة فواكه. لا تجيب اشياء غير، حاجة تاكل اشياء غريبة يا زلمة، هذا اللي بيصير فيك قد ما بحب يجرب. شو هاي؟ ما بعرف. جيبها خلينا نجربها. كده غريبة. شو هاد؟ طحن، طحن سوترا، ساكورا. تاهو سوترا. ايوه، tofu، silken tofu. هاي الاشياء اللي بتجيب لك مرض. هلا ممكن تطلع طيبة ولا خلاص. المسها. خذ الاشياء، خذ الاشياء اللي... شو هاد؟ هي بقول لك كيف تعملها، تغسلها بالمي، تحط ملح، ثلاجة. فكرة ممكن تكون طيب. اسمع، ابعد عن هال section اللي حاطين لك اياه اصلا بين قوسين. ابعد عنه، خليك هون هون او هنيك. مش طبيعي. فليفلة، ممكن فليفلة منيحة. حلو السوبر ماركت، حبيته. ليك المانجو، المانجا بتشهي، حنجيب مانجا. من الفواكه اللي اشتريناهم هاي المانجا، جبنا اكثر من نوع، تمام؟ بس وسام داقة وقال انه اطيب مانجا بتدوقها بحياتك؟ اه؟ هاي اطيب مانجا في العالم؟ ايه هاي جربها يعني؟ ايه يلا نقول بسم الله، نجربها عشان تمام. دوق لها سارة، بس نجربها معكم. طبعا ما في سكين مثل العالم والناس، فحنقصها هيك. okay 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 okay، نجيب معلقة. شكلها لونها خطير، شوف طعمتها هلا. بسم الله. اللي عندك طلعت حامضة؟ اللي انت اكلتها. اسمع كثير حامضة. حامضة حامضة، مستحيل. شو حامضة؟ هاي مش مانجا، هاي ليمون مقلب هاد. استنوا. هجرب هاي، هاي اللي شكلها العينة. لا مش هاي. هاي. لا. هاي. هاي مستحيل، انا متاكد هاي ما مخلت نوع مانجا. والله هاي. لا تحلف. اقسم بالله هاي. استنى، كانت كثير حامضه. خضرة لانك اخذتها. هاي فلسفة. هاي هاي، شوف انا حاسس انه هاي، عندي كل ثقة. نور، هاي مش خضرة، هاي العينة نور. مش حتطلع حامضة لانه مش خضرة. هاي صح؟ كم زي معك؟ ايوه. مش قادر استطعم. بالي بلي تاني. هذا اعلى من بالي بالي بيبي، اعلى. ما في طعم؟ في لها ريحه؟ قولي لا، روعة هاكي. والله ما في ريحه، شم هاي فيها ريحه؟ فيها ريحه، ريحه مانجا. تمام، انا عامل عنها شوي. تعطيني بوسه. بعد ما عم بستطعم ولو، والله ما عم بستطعم. تجديد وحدة تانية احتياط، يعني ما فيني شيء بس احتياط. انا ووسام. يا حلوة حلوة، مبسوطين.